الناس اللي يقولوا لي ايه وريحه ال baskets تاعك يتفوح بال story، تلبسي baskets بلا تقاشر. ايه وراكم؟ ça va؟ واش راكم؟ ça va شويه؟ كي تشوفوني درت story نحيت baskets، يقول لك بلا تقاشر تلبسيها، كيما في الفيديو تاع Emirates Airline بلا تقاشر. انا هادو هما التقاشر اللي دايما نلبسهم، هادو هما التقاشر اللي transparents، trop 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 تاع trop transparentes، اللي نلبسهم دايما في رجليا ودايما نكومونديهم اونلاين. هذا ماشي اعلان، هذا جواب، فهمتوا؟ عزكم الله وحاشاكم. ها للناس اللي تحلوا فمها، ماشي مليح تحلوا فمكم في الناس، ماشي مليح، ماشي مليح تظلموا. انا كتظلموني نجي نهدر ولو بعدا حين، ولو بعدا حين. ها عزكم الله وحاشاكم هكا. اها وبعدين لو كان خير يا نلبس هاد ال baskets يا نلبس هادي، وحده فيها، يلا. وها هم يبانوش كاع بلي لابسه تقاشر.